هذا ابونا. دور عيط للسيد. تعالي خالتي تعالي. اسمع طيب بس دقيقة. ما تقدر. وين حقوق الإنسان؟ وينها؟ دمروا حلب، دمروا الأطفال، شردوا العيال. وين حقوق الإنسان؟ بوتين مجرم حرب، بحجة حماية الشعب السوري دمر سوريا، هلكها. 80% من سوريا كلها دمار بسبب بوتين.